for the sake of the beloved Messenger Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, close your eyes, think of nobody other than him, and send salutations upon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد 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 أشراف الأعراب والعجم. محمد خير من يمشي على قدمي. محمد most noble of Arab and Ajami. Muhammad best of all who walk upon 2 feet. محمد باسط المعروف جامعه. محمد صاحب الإحسان والكرم. محمد all embracing giver of all good things. Muhammad master of goodwill and free giving. محمد تاج رسل الله قاطبة. محمد صادق الأقوال والكلم. محمد crown of all the messengers of Allah. Muhammad most true in his speech and words by far. محمد ثابت الميثاق حافظه. محمد طيب الأخلاق والشيم. محمد always keeping to his word tried and true. Muhammad whose character is grace and virtue. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد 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 رويت بالنور طينته. محمد لم يزل نورا من القدم. محمد his substance was watered with sacred light. Muhammad since the dawn of time still shining bright. محمد ذكره روح لأنفسنا.
محمد شكره فرض على الأمم. محمد the remembrance that محمد the remembrance that refreshes our soul. محمد he to whom gratitude we all owe. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد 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 سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير